قصدي انا شو very stupid. Very stupid؟ لك انا طول الليل عم بحمد ربي واشكره اني ما مشيت بنومي وحكيت لي شي كلمة، بتعرفي عادتي لان بحكي انا ونايم. كانك انت سايقه فيها كثير حبيبي انك برازيلي وما برازيلي. ديبك للاخر. هلا المهم اليوم مرقناها عندها، شو بدنا نعمل بحالنا؟ مشكلة لو اهلي بيحبوك كنا نفدنا عندهم، بس ما حدا بيطيقك. لك الله لا يسامحه صاحب البيت، لك ما عجبه يطالعنا غير بنصاص الليالي. هلا حبكت معه، قال شو بده يجوز ابنه. ولك العالم المعترة اللي مثلنا شو بتعمل بحالها؟ زتنا بالشارع، الله لا يوفقه. ما لنا غير حل، خلص اهلك وبس، بنروح لعنده مثل ما سلبناها على هذا، عملنا حالنا برازيليين، بنروح لعند اهلك بنعمل حالنا ايطاليين، شو رايك؟ يا بني ادم عم لك ما طايقينك، وين بدك تفوت بهالزحمه؟ لك هلا بنتنكر بنعمل لنا شيء قصة ما رح يعرفونا. Italiano. بيتزا. Yeah, macarona, lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Cantare tare tare tare. Bla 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 piano. عمي من عندك، سوقي لعندك. أيوة، يلا. يلا.